تعالوا نشوف السؤال الجميل ده. When handling items which are soiled with bodily fluids, it is important to wear gloves. Which of these would not be suitable؟ يعني عاوز حاجة ما هياش suitable، فحاطط لاتكس ونيوبرين وبوليثين وايه all are suitable او none of them is suitable. هو شوفوا يا جماعة، لو احنا نعرف بس ان حاجة اسمها البوليثين ايه gloves اللي هي بيبقى شكلها كده اهي، دي طبعا هتسمح باي اورجانيزم يدخل من هنا، على عكس مين التانيين اللي هو مطاط وبيبقى لازق تماما بيمنع الاورجانيزم، ودي فكرته. فانا if I'm handling bodily fluids ما ينفعش البس حاجه ساذجه كده مفتوحه، جوانتي بلاستيك ساذج اللي هو ايه بالديسبوزابلز دول. هو كله ديسبوزابل، بس دول يعني على قصدي اللي في يعني ممكن تدخل مكان في الشارع يديها لك احتياط في مش بتاع هوسبيتال وبودلي فلويدز، فده يقلقوا اورجانيزمز تدخل كتيره جدا. ولكن الانواع الاخرى اللي هي مذكوره في السؤال اللي هي اللاتكس ونيوبرين، دول بيبقوا مطاطيين ايه وماسكين جامد قوي بحيث ان هو يمنعوا دخول الاورجانيزمز. هو ده الهدف من الجلاف، اذروايز الجلافز اذروايز ملهاش اي معنى. فالبوليثين جلافز هي دي اللي غلط هنا اهوت. if I'm handling bodily fluids do not use بوليثين جلافز، لان زي ما شفنا شكلها كده هيقلقوا تماما اي اورجانيزم يدخل. عندي 42 year old obese woman presents with 9-month history of burning epigastric pain which is worse at night or after oily fluid. يعني pain بيزيد at night ومع الاويلي فود. طبعا هنا ممكن واحد يشك في جاستروسوفيجيال ريفلكس، جول بلاد او بيلياري سيستم بروبلم طالما قال اويلي فود، بس طبعا في احتمالات اخرى هنشوفها. Over the last 2 weeks she has developed occasional dysphagia to solids. لا ده بدأ الكلام هنا ما بقاش بس اسوفيجيال ريفلكس عادي ولا بيلياري، لا ده في ديسفيجيا للسوليدز هيبقى لها 2 weeks. Endoscopy shows hiatus hernia كمان حاصله، يعني في structural changes حاصله وinflammation وstricture at the lower third of the esophagus. What is your المفروض preliminary diagnosis؟ يعني we can't really diagnose نهائي من حاجه كده. هو ما قالش الاندوسكوبي باين كانسر واضح، ما قالش كان في ريفلكس بيبان في الاندوسكوبي، ولكن هنا في كونديشن اللي هي هو مختار اللي هي الاسوفيجيال كانديدياسيس، هي ممكن تعمل هذه الاعراض، ولكن تيبيكالي لما يدخل الاندوسكوبي هيلاقي ulcerations والكريمي تشيز لايرز بتاعت الكانديدا المشهوره، الاكسوديت بتاعها اللي بيبقى وايت كريمي تشيز باترن كده مرصع عليها اللي هو بالشكل دهوت. ولكن الكانديديزس ان رير، ودي شكلها في بيريم ستاديز السريشنز كتير، ومكان البريم واضح اول اوفر، وممكن تحت يحصل نوع من الاستركتشر ساعات ريرلي، بس ممكن يحصل. هو هنا مختار الحاله الرير، ان حاله كانديديزس ده اللي مختارها اسوفيجيال كانديديزس، وقايل ان في ستريكتشر وانفلاميشن في اللور بارت اوف ذا اسوفيجاس، وبقى لها مده طويله، يعني هي الى حد ما 9 month history، يعني ما هياش حاجه، يعني لو كانت كانسر او كده كانت بقت مور بروجريسيف. فوجود الديسفيجيا ده يقول انها مش جاسترو اسوفيجيال ريفلكس، غالبا مش هيبقى فيه ديسفيجيا للسوليدز. ووجود الانفلاميشن والستريكشن في اللور ثيرد، دول يمشوا مع الرير كونديشنز اوف اسوفيجيال كانديديازيس اللي هي بيبقى زي ما شفنا فيها المنظر ده. وادي في الاندوسكوبي يتبان المفروض كريمي تشيز اكسوديتس كده بتاعتها. فهنا الاجابه معذره، الاجابه هي اسوفيجيال كانديديازيس، هي كانت الحاله دي. even though it's rare ان هي تعمل structure بالمنظر ده، ولكن البالبر بورسي مشكله في البلع من البدايه، ضربه النيوكلياي بتاع الكرينيال نيرفز مسؤوله عن البلع، فدي ستوري تانية، مشكله swallowing. التاني ديسفيجيا للسوليدز حاصله، والبالبر بولسي مش هيعمل حاجه في اللور سيرد اوف ذا اسوفيجاس ستريكشر، غير ملهوش اي دخل. فعلى اتفقنا كارسينوما 9 اشهر قليله قوي على، يعني انا قصدي الكارسينوما كان ظهرت اكتر من كده مور بروجريسيف،
الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز برضو الديسفيجيال السوليدز مش ماشي قوي معاه. فالحقيقه اسوفيجيال كانديديازيس في وجود الانفلاميشن اللي بيقولوا ستريكشر رير، بس ممكن يحصل ويعمل ديسفيجيال السوليدز زي ما شفنا في الاسوفيجيال كانديديازيس. وادي الالسريشنز وادي الاكسيديتس بتاعتها الكريم تشيز ستايل المشهور.